السلام عليكم تيتا، وانا جايالك الشارع مليان زحمة والعمارة اللي جنبكم في عندها ناس كتير قوي. هو في ايه يا تيتا؟ ايه اللي حصل؟ عليكم السلام ورحمة الله يا حبيبتي. ابدا ولا حاجة. اللي حصل يا حبيبتي ان مرات البواب اللي هي في العمارة اللي جنبنا كانت بنتها بتتجوز، فربنا سبحانه وتعالى قال ايه؟ لا يكلف الله نفسا الا وسعها. هي عملت ايه بقى يا حبيبتي؟ كل اللي بنتها عايزاه تجيبه، ده مش عيب ولا حرام، بس كل واحد يبقى ايه على قده. فللأسف هي عملت جمعيات كتير، والمهم جابت كل حاجة. فالبنت راحت تزور واحدة صاحبتها، لقيت عندها السبنسر اللي هو بيسقع المية ده، فراحت عملت ايه؟ قالت لمامتها انا عايزاه. قالت لها يا بنتي انا خلاص مش قادرة، خلاص يعني الجمعيات اللي انا داخلها يا دوبني اقدر اسدها بالعافية، فارجوكي يعني كده كفاية. قالت لها طب واشمعنى يعني صاحبتي يكون عندها السبنسر وانا لا؟ انا عايزاه. قعدت تزن عليها، دنتها لغايه ما جابته لها. السبنسر ده بكام؟ ب 8000 جنيه. طيب هو المفروض الواحد لازم يجيب كل الحاجات دي كلها؟ طب ده حتى الواحد لما يتجوز وبعد كده ربنا سبحانه وتعالى يكرمه ويبقى معاه قرشين ويجيب حاجه جديده بيفرح بيها ان دخل بيته حاجه جديده يعني. المهم فالبنت جابت لها مامتها دوت وما قدرتش تدفع حق، جابته بالقسط فمش قادره تدفع حق. فطبعا الراجل اشتكاها، وطبعا رفع عليها قضية بالوصولات اللي عليها، فجاه البوليس يقبض عليها. فطبعا كلنا احنا عارفين هم ناس غلابة ومش هيقدروا، وما ينفعش ان هي تتحبس الست عشان حاجات زي كده. فطبعا كل واحد دفع اللي يقدر عليه، وراحت معاها محامية عشان تسد لها الوصولات، والراجل يتنازل عن ان هو يبقى فيه قضية. سبحان الله يا بنتي، انا قلت لك كذا مرة ايه؟ ان الرضا بيعمل سعادة. لما يكون في بني آدم راضي بحياته يبقى سعيد في الحياة، وإن شاء الله ما ربنا يبقى ينتهي الأجل خلاص هيبقى سعيد إن شاء الله في آخرته، لأنه كان عنده رضا باللي قسمه له ربنا. يعني البنت كانت تودي مامتها في داهية لولا إن الناس ولاد حلال، وده دفع حاجة وده دفع حاجة، لما من عمارتنا على العمارة اللي جنبنا على العمارات التانية اللي تقدر تدفع، كل واحد على قد اللي يقدر يدفعه، لغاية ما جمعوا لها المبلغ. والمحامية حتى قامت كده من غير فلوس ولا أتعاب خالص، وبرضه دفعت برضه مبلغ يعني علشان يسددوا للست عشان ما تخش السجن. وطبعا هتسيب بيتها وعيالها وجوزها، يعني الدنيا هتبوظ عشان واحدة تتجوز. هل ده يرضي ربنا؟ هو ربنا قال كده؟ طبعا ربنا ما قالش كده. لا يكلف الله نفسا إلا وسعها. الرضا بالرضا بالمقسوم بيعيش البني آدم في سعادة وهنا. لو كل بني آدم رضي باللي في إيده هيبقى كويس، وهيبقى عايش في سعادة وراحة نفسية. اللي بيجيب أمراض القلب إيه اللي بيجيب أمراض القلب؟ الحزن. اللي بيجيب أمراض القلب كتر التفكير والضيق يعلي الضغط وبعديها يتأثر القلب. طب إحنا ليه بنجيب الحزن لنفسنا؟ ليه نجيب الضيقة لنفسنا؟ ليه نجيب وجع القلب لنفسنا؟ احنا اللي بنجيبه بنفسنا. طب احنا لو بطلنا ان احنا نزعل نفسنا، نمشي على قدنا عشان ما نزعلش، ونشوف ايه اللي يريحنا ونعمله، وما نفكرش كتير، وبما يرضي الله علشان ما نتعبش، ما نعملش لنفسنا مرض نمرض نفسنا. ماشي يا حبيبتي، اعرفي يا حبيبتي إن الرضا بالمقسوم هو الطريق للسعادة. وصدقيني لو بقيتي راضية في كل حاجة، حتى في دراستك لما تبقي راضية، حتى لو عندك درس صعب عليكي واحدة واحدة افهميه. وطبيعي حتى ان البني آدم لما بيجي يذاكر ما بيبقاش الدرس فهمه من اول مرة بيفهم نصه، تاني مرة 3/4، تالت مرة بيفهمه كله ويبدأ يحل عليه، فالنقطة اللي ضايعة منه يبص يلاقيه فهمها، وهكذا، فيقوم يعرف يوصل للي هو عايزه. إنما البني آدم يبقى واحدة واحدة وبالرضا فيكون سعيد. فهمت يا حبيبتي الدرس ده؟ ده سبب الزحمة اللي كانت موجودة، ويا ريتك تفهمي الدرس ده، إن كل شيء بالرضا هيبقى فيه سعادة، وإن شاء الله ما يبقاش فيه مرض لا لينا ولا لأي حد خالص. يا رب قادر وكريم. سلام يا حبيبتي.